يسعد مساك. نوجه تحية عربية لبنانية من الأراضي اللبنانية لأول مرة مباشرة بهالليلة الحلوة الموسيقية الصعيدي. أول شيء بدي أقول كل عام وأنتم بخير بمناسبة عيد كريم لكل الأهل اللبنانيين بلبنان وبالعالم كله. ما عاد عليك. بدي أقول لكل الناس اللي بيشاهدونا أو راديو صوت المغتربين العرب، يسعد مساكم. وأهلا وسهلا فيكم بوطني لبنان. نحن اليوم سعداء جدا إنه قاعدين مع أولاد الوطن، جايين من غربتنا حتى نحكي معهم العيد سان فالنتين ونحتفل بالمناسبة الحلوة عيد مرمرون الليلة. عم تسمعيني؟ ايه نحن مباشرة. بنحيي كل الناس اللي بيشوفونا مباشرة بكل محلات بكل العالم. تم ايه. اكيد نحن هيدي الحفلة هي موجهة رايحة للمستنيرين بالعمر، لمركز سانتا ماريا. فكل واحد عم يشاهدنا اليوم موجود معنا وحاضر الليلة هو عم يضوي شمعة قدام الناس الكبار بالسن. تخيلوا انه كل واحد منا صار عمره فوق 80 سنة بده يعيش بعزلة لحاله. تخيلوا كل واحد منا ربى أجيال، هو نحن موجودين هون عم يشاهدونا، هول اللي كبرونا وخلونا نصير شيء دكاترة، شيء مهندسين، شيء معروفين بالعالم، هن كبارنا. والمثل بيقول ما عنده كبير يشتري كبير. فكبارنا هن عزتنا وربونا بنحبهم بعد الله. فلازم دايما نهتم بكبارنا. وعندنا نحن بالشرق دايما بنقول لا، ما هو العجزة هذا الشيء غلط كبير، لا شيء معيب. بنقول لا، إذا الإنسان مش قادر يحط بيه وأمه يدير بالهم عليهم ويحكيهم ويعطيهم الحب والحنان، في مركز هو مختص من الأطباء والناس مختصة بهذا الشيء، بس عنده رفق جداد وناس يسألوا معهم بمطعم العجزة اللي بنسميه مطعم العجزة، هو مكان أمان أكثر بيكونوا هون موجودين. فأنا مع إنه الواحد يدير على أمه وبيه ببيته. بدي أشكر مدير المطعم شرط العالم اللي عمل حفلة عنده الليلة بكل قلب. أكيد نحن مع الفنان غادر لبنان من سنين طويلة، عايش ببلجيكا محل ما عايش. صديق خالي نجح بسلم الفن سنة 93 بحصل الميدالية الذهبية. بدنا نستقبل بسقفة كبيرة الفنان الكبير نقول عطا. Thank you. قلوبي، قلوبي العيد بعيوني، عالدرب بعيد دلوني، غمضت عيوني بشوف العيد، العيد ولا العيد بعيوني، شفتك يا عيوني. قلوبي العيد بعيوني، عالدرب بعيد دلوني، قلوبي العيد بعيوني، عالدرب بعيد دلوني، غمضت عيوني بشوف العيد، بشوف العيد ولا درب بعيد، بعيوني شفتك يا عيوني. غمضت عيوني بشوف الناس، والناس بحبهم ناولوني، وشربت الكاس وقفيت الكاس، خبيت عيونك بعيوني. غمضت عيوني بشوف الناس، والناس بحبك ناولوني، وشربت الكاس وقفيت الكاس، كفيت عيونك بعيوني. انت اللي على قلبي غالي، يا غالي واغلى من حالي، انت اللي على قلبي غالي، يا غالي واغلى من حالي، مهما حبايب ليوني، خبيك بقلبي وعيوني، خبيك بقلبي وعيوني. قالولي العيد بعيوني، عالدرب بعيد دلوني، قالولي العيد بعيوني، عالدرب بعيد دلوني، غمضت عيوني بشوف العيد، بشوف العيد ولا درب بعيد، بعيوني شفتك يا عيوني. تحلم تحلم وعيدي، وجبني الليل بسمتك، أنا وحدك يا عيدي، وتاني وحدك وحياتك. تحلم وتحلم وعيدي، وجبني الليل بسمتك، تبقاك وحدك يا عيدي، وتبقالي وحدك وحياتك. انت اللي على قلبي غالي، يا غالي وانا حالي، انت اللي على قلبي غالي، يا غالي واغلى من حالي، مهما حبايب لموني، خبيك بقلبي وعيوني، خبيك بقلبي وعيوني. قالولي العيد بعيوني. نحن قليل بس نخبة. برحب فيكم جميعا. تحية لصاحب المطعم شرب العلام واهلا بكل الموجودين. وينعاد عليكم بعيد مرمرون السنة فالنتين، وإذا بدكم نزيد مرمتر أو مرفرين كمان بالسرير. طيب لكن بنعيدكم جميعا وان شاء الله تقضوا احلى سهره ونحن جو عائلي. فايق عالسهرة وكان في ليل وفي والنار عم تفصل حضني لو أدري والعتوب مسافرة وما في كلام ولا هدي قلبك ولا قلبي هدي. ونام الحكي والناس ونهد السراب ونام الحكي والناس ونهد السراب وتكي غصون الورد عكتف الثياب وفل القمر عحيونه وفل انا حيطلع مع مباشرة. يسعد مساكم. ليكن احسن شيء مع بعضنا بعدين نبلش نرجع. نحن اليوم مبسوطين كثير. ليليانا احلى مصورة معنا. الفنانة ليليانا. يا بعد شوي حتشوفوها. رح فكر معكم هلا وبعدين برجع معكم. خليكم معنا. شوف شوي. يا حبيبي لا أول مرة لقيته سوا. سألوني الناس عنك سألوني قلت لهم راجع وعلموني. سألوني الناس عنك سألوني قلت لهم راجع أنا سهران معكم. غمضت عيوني خوفي لما يشوفوك مخبى. عنك يا حبيبي نوريك الفن. أمل، وردة، يوسف، أمل، يوسف، يوسف، علي، زكريا، علي عبد الله، يسعد مساك، حبايبي، منال، يسعد مساكي، ملكة، يسعد مساكي، سونيا، حبيبتي، سهى، يسعد مساكي، هاني، شدون، يسعد مساكي شدون، حسين، يسعد مساك، بنت العم، حبيبة قلبي، ناهدة، يسعد مساكي، واللي معنا يحيى، راما، صوصة، يوسف الزعبي، مو هيك؟ عصام نصور، ثريا، حبيبتي ثريا، سميع حسن، شو اللي معنا؟ يلا احنا معنا سهرانين الليل، خليكم معنا. يا حبيبي لا أول مرة ما سوا، لا أول مرة ما بنكون سوا. هاي، يسعد مسا الجميع. عرفي عن حالك ديانا؟ ديانا من لبنان. هاي من لبنان. ايه، احلى مصورة ديانا اليوم، عن جد بيضة، مو هيك ديانا؟ ان شاء الله. كيف اليوم لقيت التصوير؟ كيف حيكون اليوم؟ تمام. غير شكل؟ بس هو live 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 زهقنا، بدنا نقربل، بدنا نتعشى. إيه، هلا بنتعشى. okay. طيب هلا نحن حنكون مشغولين هون، بس حابب معكم مباشرة ليلة ولا ايه. احلى سهرة معك حبيت قلبي، يسعد لي مساكم. انا كثير مبسوط فيكم. خليكم معنا يلا. ديانا، ديانا، السلام عليكم. مشرفين ديانا. إذا مسقيت شوي شوي عساك بيموت، في ورد بيطلب مي، الورد بيتقسموه. إذا مسقيت شوي شوي عساك بيموت، في ورد بيطلب مي، الورد بيتقسموه. إذا مسقيت شوي شوي عساك بيموت. سلمي عليك. على ال location بال post اللي قبله، حطيت ال location بمطعم الشيا. تطلع مني وساكنني وعارفني ما بشيلك مني، عم تطلع مني وساكنني وعارفني ما بشيلك مني، ما بدي جنبي عن جنبي تطلع مني وساكنني وعارفني ما بشيلك مني، عم تطلع مني وساكنني وعارفني ما بشيلك مني، ما بدي جنبي عن جنبي من دون المقبول. ما في ورد يطول وردني بأسكت، بغص شوي شوي. شوي شوي عالسكت بيموت، ما في ورد يطلب مي وردني بأسكت، بغص شوي شوي عالسكت بيموت، عالسكت بيموت. عم نغني على الرايق، فبعد شوي نبلش. بيقولوا لبسها لولو حرير وخاتم الماس، وعم بيقولوا شمعة طوى بعيد وخدها. وبيقولوا لي نسيت حبي، حبي إلها ما بينام. بيقولوا لي نسيت حبي، حبي إلها ما بينام. okay، ارجع معكم بعد شوي، خليكم معي. تركتني بغاري تكسيني مر الكلام.